جينا هنا محل العطور ندلع نفسنا شوية بعطر. عبرة؟ الله على الريحة من قبل ما تدخلي المحل، الريحة. نفسي أشم ريحة العطر ده اللي هنا ولا بخور ده. الله، الصلاة على النبي. الريحة ما شاء الله تبارك الله. بشوف البوكس هذا ينفع عيديات. على كم هذا؟ 160. 160؟ حلو. شوفوا هذه تنفع عيديات، تحطيها هنا ويلا. شوفوا يا بنات، cute cute cute. شوفوا يا بنات هنا ال package 1 2 3 4، 10 حبات ب135 ريال. خلينا نصور، استني. هذا مو من ضمن العرض؟ أنا هذاك اللي كلمتك عليه، هذا اللي شميتي ريحته ده. والوردي. طيب دحين هذا وهذا بكم؟ الاثنين يصيروا 240، 49 أو 240 كذا. ستة عطور ب100 و200، وحلو. وهذا مو من العرض؟ إذا تبغي تغيري ده أو تبغي تاخذي ده. تاخذي اثنين من هذول الثلاثة. بيغير. هذا ريحة حلوة، قلت لها لا يوز. أنا اللي آخذ لوحدي. هذا إيش هو؟ هذا العطر إيش؟ طب معلش. هذا العطر يموتني يا بنات، مرة أحبه، مرة أحبه ذا العطر. هذا إيش اللي في يدك؟ هذا اللي أنا بشمه دحين. هذا اللي شممتيني إياه أول؟ هذا اللي شمه. حلو، عندهم عروض مرة حلوة، مرة عندهم عروض حلوة. شمي ريحته. وردي وأحمر؟ أيوه. إيش بعد؟ الاثنين هذا؟ أيوه. أنا هذا حاسبك عليه لوحده، تمام؟ ما تقدر تحط. صديقتي أخذت من هذا الوردي والأحمر، لا، الوردي والأصفر. العرض اثنين ب129، يعني 130 ريال. وأخذنا هذا وهذا أنا وهي مع بعض ب200. حنان، هذا بكم قلتي؟ 200 وكم؟ 250. 250، 49، 50 ريال يعني. أخذنا هذا وأخذنا هذول. أيوه هذا مرة حلو، أنا مرة عجبني، إن شاء الله حاخده بإذن الله. هذا البوكس كمان يجنن يا بنات، مرة حلو، يعني ينفع لهدايا، فهمتوا؟ مرة حلوة، مرة حلوة. هنا بكم لو سمحت؟ 99. 99 ريال؟ نعم. 99 ريال. يا جماعة أنا مصدومة. يا بنات هذا ب100 ريال واحدة، 10 عطور ب100 ريال. مستوعبين؟ 10 عطور ب100 ريال. إن شاء الله حاخذها بإذن الله. تخيلوا أخذت مقلب على نفسي، طلع ب199 ريال. قلت لك سمعت غلط. أخذنا هذه العطور. مو معقول يعني صراحة. أخذنا هذا البوكس. 200 يعني حلو برضو والله. هذا طلع ب199 ريالا، على بالي ب99. قلت لصاحبتي أنتي اديني 100 ريال خليني أشتري العطور هذه بكرة أديك. تخيلوا أخذت مقلب على نفسي. تخيلوا. أخذنا هذه. أوه. يلا شيلوا العطور. يلا. شو هنا؟ مسك الرمان حلو، يجنن مسك الرمان. خلاص اشتريناه، واستخدام العافية يا رب العالمين. خلاص خارجين. زي ما قلت لكم صديقتي أخذت عطرين على جنب، وبعدين أنا وهي تشاركنا في البوكس. مرة حلو، سعره حلو يجنن الصراحة. الحقوا على العرض حتى نفاذ الكمية، يعني عرض جبار الصراحة للأمانة. طبعا هذا العطر اللي اشتريناه، خليني افتحه واوريكم. افتحيه، بسم الله. شكله. ايوه، اخذتي انت كمان. انت اخذتي الاحمر والوردي صح ولا الاصفر؟ الوردي. انا على بالي اخذت الوردي والاصفر. حلو. هذا الاثنين ب125. وهدول البوكسين، هذا ثلاثة وهذا اثنين ب250. هذا ثلاثة وهذا ثلاثة ب250. دحين حفتح هذا ونشم مع بعض. صراحة للأمانة أمس ما شميته، ما شميته أمس، بس أبغى أشمه كده معاكم. صراحة من كثر ما الواحد يعني يشم عطور أحيانا سبحان الله ما تركزي في الروائح، فهمتوا؟ فما ركزت. تخيلوا يا بنات الآن هذا شو اسمه؟ ما أدري. خلينا أشمه، خلينا أشمه إيش ريحته. الله الله يا بنات، يرد الروح، ما شاء الله تبارك الله، استغفر الله، يمكن الكلمة هذه ما هي كويسة، بس والله يا بنات يجنن. تخيلوا الاثنين 75 ملي، الاثنين ب120. مرة حلو، مرة حلو. والثاني ما حقدر افتحه لانه هدية مش لها، بس الريحة مرة حلوة. طبعا يا بنات آخر شيء أنا رسيت على هذا وهذا، تمام؟ قلت أنا حاخد هذا وهذا حاديه لحمودي، كده حسيته إنه على رجالي أكتر، وهذا حيكون ليا وبس. والباقي طبعا زي ما قلت لكم إنه أصلا إحنا اشتركنا مع بعض واشترينا، وبس هذا هو مشترياتي، عطوراتي، وإن شاء الله استخدام العافية. والعطر البني اللي عجبني إن شاء الله بإذن الله بعدين حاشتريه إن شاء الله، ما أعرف إيش اسمه صراحة، بس اللي زي كذا شفاف لونه كذا بني ذهبي، تحسوه مرة حلو، مرة عجبني، مرة عجبني. إن شاء الله حاشتريه فيما بعد بإذن الله. وبس والله لحد حمودي هذا إن شاء الله يعجبه بإذن الله، ولو ما عجبه عاد إحنا نستخدمه. مساء الخير، كيفكم يا حلوين؟ ايش اخباركم؟ تخيلوا، الله يستر اليوم من الحساسية. تخيلوا صحيت، شوفوا بخرج، شوفوا كيف الغبار، أول مرة يجي غبار زي كذا. شوفوا يا بنات، شايفين؟ لا إله إلا الله. خلينا نطلع برا أشوف. في طلبية هنا من دار الأميرات، شكلها حق أحد من العمارة. لا إله إلا الله، سبحان الله. يا الله، سبحانك ربي. إن شاء الله بعدها يا رب مطر، يا رب. ما شاء الله تبارك الله، أصلا من يوم ما دخلنا رمضان والأجواء حلوة، سبحان الله. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به. أعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. يا رب، يا رب، يا رب، رحمتك يا أرحم الراحمين. تخيلوا أول خرجت، مرة كان غبار، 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 غبار مرة. رحت بسرعة مشوار ورجعت البيت. الحين احتجت البقالة، تخيلوا. قلت خلاص، طلعت كده من بعيد كده، حسيت الجو كويس ورجعت. تخيلوا خرجت يا بنات، الجو يعني ما شاء الله تبارك الله هوا، بس يعني خفت الغبرة، بس لسه في شوية غبار، فهمتوا؟ لسه في شوية غبار. الله المستعان. شوفوا الجو كيف. أمس في الليل سبحان الله ما حتسمعوني مع الهواء. يلا مع السلامة. المهم يا بنات، كنت بقول لكم إنه شوفوا الغبار الحمد لله خف. كنت بقول لكم أمس في الليل ما شاء الله تبارك الله الجو، والله الصلاة على النبي يجنن، هوا وبراد ما شاء الله تبارك الله. بس والله يا بنات خلاص راح اشتري ان شاء الله واصور لكم ايش هي مشترياتي. يعني حاشتري قشطة واشياء زي كذا يعني، فهمتوا؟ مع التمر، قشطة التمر يعني. وبس والله يا بنات، الله يتقبل مننا ومنكم صيامكم إن شاء الله وصالح الأعمال يا رب العالمين. جيت هنا يا بنات دكان، بشتري قشطة بالتمر، اليوم اشتهيته. ماني شايفة قشطة. اهو. شكلي حاخد ده. أبغى واحد سندوب، واحد عصير سندوب. ما أدري، أحس إني مشتهية غازات، ماني عارفة، أحس إني مشتهية غازات ولا غازات؟ لا صح؟ صراحة قررت إني آخذ بيبسي كذا، مشتهيته مرة مرة مشتهيته. الغبار مالي الدنيا، مساكين دحين شوية كذا حيقعدوا ينظفوا، الله يكون في عونهم يا رب. الله يا كريم. شوفي يا بنات هنا في سلم حلو درجتين ب49 ريال. أبغى ملاعق. ما في ملاعق ولا إيه؟ أكيد في هنا. أيوه. شوف أنا بدي بس خلاص بروح أشتري معجنات. يا بنات حوريكم محل معجنات والله العظيم ما في أحلى منه. أبغى آخذ لبن، نسيت. ليش في قليل الدسم بس؟ لا في. 7، 8. 9، 10. بسم الله. بنات شايفين الزحمة على المعجنات؟ شايفين؟ هذا أحسن محل في الحمرا يبيع معجنات، والله أحسن محل يبيع معجنات. دحين أوريكم اسمه. شوفوا اسمه مانتو فرماجو البخاري. هذا أفضل محل جنب صمدو، معجناته مرة حلوة مرة حلوة. بنات تخيلوا عربية الايس كريم، جيت اشتري ايس كريم، تخيلوا. الله يا جمال، الله يا بنات شوفوا. يلا انا طلبت ثلاثة، حقفل عشان حاخذ الايس كريمات الثلاثة. الله، صحت صحت صحت. زمان يا بنات لما نشوف الايس كريم هذا ما نخليه يعدي من جنبنا إلا ونشتري منه. دحين صار ما في في الحواري يا بنات. دحين شفتوا؟ يلا قلنا خلينا نشتري ايس كريم. الله يجنن يجنن. كانت زمان لما كنا يعني قبل الهدد كان على طول يلفلف في الحواري، مجرد ما نشوف النور جري. وكان في زمان حق اللي يحطوه في الصبارة البرتقالية هذيك يا بنات، اللي بالثلج كده، يقرشوه كده ويحطوا لنا اياه كده ونشتريه. يجوا عندهم زي البوري كده، يدقوا البوري، يلا الأطفال كلهم يطلعوا يشتروا. الله، أيام حلوة والله، ذكريات حلوة سبحان الله. وبس والله، يلا خلونا نتلذذ كده بالايس كريم. يلا باي. تخيلوا يا بنات ايش اشتريت؟ طراطيع. أنا أبغى ألعب. جيت السوق. تخيلوا ما عندي فستان أول يوم العيد، ولا عندي عباية، ولا عندي بيجامة. تمام. شوفي. متورطة على الأخير. المهم أول ما جيت لقيت، تقول لكم فيحاء إن شاء الله السيارة هذه تكون من نصيبنا، أو السيارة أو الجوال أو التلفزيون، أو في هدايا كثيرة. يا رب iPad، يا رب سيارة، يا رب تلفزيون. بالله خلص. جينا هنا نشوف عباية. شوفوا العبايات. اعطيني هذه 58. يجي يجيب 50. جيت هنا محل الشراريب، فالدرزن ب10 ريال. ماني عارفة والله كثير. هاخذ هذه. بنشوف هنا محل الشنط. يلا اختاري شنطة ولا نشوف قدام. شوف الشنط، ايوه مرة حلوة. على حسب لون شنطتي. حلوة. تبي هذه؟ شوفوا هذه. على كم الشنط لو سمحت؟ على كم الشنط؟ 20. ليه 20؟ كويس، هذا ماركة. لا لا، ايش ماركة؟ هذا ما شوف انت ماركة قدام. فين ماركة؟ ايش فين ماركة؟ هذا ماركة؟ ايوه قلبي. تغشني؟ هذه. أبغى دي. لا فيحاء، هذا احسن عشان مع صندلك. هذا احسن. يلا اديني هذا. كم اخر؟ 15. يلا. ده ماركة، ماركة هذا. هذا ما في ماركة ولا شيء. إن شاء الله أحاول أنجز كده سريع سريع ونمشي البيت. لحد الآن الأمور طيبة. أبغى ستارة. لو سمحت، في أبغى ستارة زي هذا سادة. هذا. بس هذه إلا بعد العيد. خلاص. بعد العيد. ايوه. شكرا. يلا، من حقهم يوقفوا، لأن الساعة، شوفوا اليوم كم التاريخ. نعم ماما، ما في ألعاب، غمض عينك وامشي. ايش ابغى انا كمان؟ يلا طيب نشوف الاكسسوارات، نشوف الاكسسوارات. ألعاب ما في يا فيحاء. فلوس عشان بشتري، شوف لعبة صغيرة بسيطة بس. تعال تعال نشوف الداخليات حقك، يلا. لا. دحين اشوف، شوفوا يا بنات، هنا عندهم جزم مرة حلوة، حرفيا مرة حلوة. الجزمة واحدة 35 ريال، تخيلوا. شوفوها كمان خفيفة وحلوة، أحلى من اللي أخذتها من SHEIN والله. شوفوا cute يا ربي عليها، في أشياء حلوة. 39. 39. ايش لقيتوا جزمة؟ أنا بجسمي يكون فيه أزرق شوية. هذا حلو يعني للدوام وكده، خفيف. شوف شوف هذه، شوف مرة حلو. ما في 40، 39. مرة حلو. ما في مقاسات يعني ولا إيش؟ ليش هذا كم؟ محمد خلاص سوي مراعاة. شوفوا هذا مرة حلو. كم من الأخير؟ يلا شوف شيلوا يراعيكم، بتشيلوا جزم كمان. حبيت الجزم مرة، حبيت الجزم. طلبتوا شيء؟ ايوه ايوه ايوه، هنا هنا هنا. فين جزمكم؟ حركات، شوف البوكس والله من حركات. نفس الجزمة اللي قبل شوي صورته؟ لا، أخذت لون أصفر، ما أدري لون غريب. تمام. ايش هذا اللي في يدك؟ حلاوة. أشوف ايش هذا؟ رسمة. نقشتي يعني؟ لا، رسمة. رسمة ايش؟ رسمة. ها ايش لقيتي؟ بنات شوفوا العباية هذه، أحسها رايقة، أحسها رايقة حلوة، قماشها يجنن. أنا باكل أسمع بابا. جيت هنا برضه أشوف عباية، لحد الآن ما لقيت عباية. شوفوا يا بنات العباية هذه مرة عجبتني، بس شوفوا من ورا كيف. شوفوا من ورا كيف. حسيت انه لا، لو كان انه سادة من ورا زي اللي كده قدام، حتى قماش يجنن كان اخدته، بس ماني لاقية شيء لحد الآن. تخيلوا ماني لاقية شيء كده أنا مقتنعة فيه. نعم يا فيحانة فين أروح؟ شوفوا هذه، هذه حلوة، هذه مرة حلوة. شوفوا من تحت فيه، ما أدري أحس التصوير ظالم. محمد هذا كم لو سمحت؟ كم هنا؟ 250 ريال. يجنن مرة حلو. ايش فيه؟ شوفي يا بنات، خالتي قالت تبغى عباية لون كحلي، أخذنا لها هذا. تخيلوا. جيب واحد كبير. الطرحة صغيرة؟ الحين ما تلبسيه. لا لا هذا صغير محمد، هذا مرة صغير محمد. ايش هذا؟ جيب كبير واحد هنا معروف. لا هذا هنا 15 واحد. خلاص نقص سعر نشتري طرحة برا. يلا والله يلا نقص سعر نشتري طرحة. أوريكم العباية، قاعدين يتضاربوا قبل ما يخلصوا. أوريكم العباية، شوفوا. قالت تبغى عباية لون كحلي، أخذنا لها هذا مقفل وكده، قماشه حلو ومريح تحسوا. خلاص ما اتفقتوا؟ لا لا الطرح صغيرة مرة. هذا كيف؟ أنا قلت لك. خلاص. أيوه شكرا. شكرا. يلا يعني أنا لو ما اشتريت 200 ريال ما في كوبون. خلاص شكرا. لازم 200 ريال. ما شاء الله من محل واحد لازم تشتري ب200 ريال عشان يدوكي كوبون، تخيلوا. ما شاء الله. خلاص ممكن أنا أدخل ده المحل أشتري ب50 ب100، أطلع أشتري من هنا ب60 70 وأطلع. لازم أشتري من محل واحد 200 ريال عشان يدوني كوبون. ها؟ وخري وخري وخري، أبغى أصور. شوفوا القميص هذا مرة حلو، شوفوا عنده حزام، شوفوا من تحت كيف. حبيته، حبيت الكرنيش اللي تحت، حلو. 35 ريال. 40 ريال. اها دحين قال لي 35 ريال، دوبه هذا قال لي 35 ريال. مرة حبيته، مرة حلو. شوفوا هنا البجايم على 20 ريال الطقم. وخري ماما. شوفوا هذه البلوزة معاها البنطلون. شوفوا في منها ألوان وفي من هذا كمان. هاخذ واحد. هذا لو سمحت مقاسات ولا مقاس واحد؟ هذا XX large، هاخذ X large. عندك هذه، عندك هذه اللون. أشوف ال large. سيبي سيبي، خلينا نشوف المقاسات. هاخذ X large. اخترت بين هذا اللون وهذا اللون كذا، أحس كذا حبيت اللون هذا. ب20 الطقم، باخذ واحد. ما فيني على X large. أيوه أهو. X large. أخذت هذا. ها؟ 3:10. تمام، يلا وخري. يا الله يا كريم. أخذت هذا وبقي لي عباية وبقي لي فستان. لو لقيت بيجامة أحلى من كده حرجعه. حلوة هذه كمان. هنا على كم لو سمحت؟ هنا الطقم هذا على كم؟ ثلاثة قطع 35. شوفي. أيوة شايفة ثلاثة قطع. ولا يهمك. هذا أحس ألوانه كده حلوة ومزعجة في نفس الوقت، حلوة كده حبيتها. خلاص حاخد هذا وبس، ما حقعد ألفلف كثير. هذه كمان حلوة. ماما امسكي. وي، معليش. امسكي. شوفوا هذا كمان مرة حلو، 50 ريال، مرة حلو في اللبس. ما حاشتري الفيحاء ولا شيء، لأنه ما شاء الله تبارك الله عندها، الصلاة على النبي. ها يا ماما، شوفوا القميص هذا كذا عجبني، شوف يشبه كذا معوق. بغير اخذ واحد ثاني، باخذ هذا لأمي. يا بنات هذا مرة حلو، شوفوا هذا طقم مع الأم. خلونا ندخل نشوف. شوفوا 30 ريال، حلو مرة حلو. شوفوا هذا أحلى. يا ربي والله إني تعبت. يا رب ارحمنا برحمتك. في شيء لفت نظري، استنوا تعالوا نشوف. هذا لفت نظري مرة حلو، شوفوا شوفوا مرة حلو، هذا مرة حلو صح؟ ماني عارفة بكم. 110 ريال. يلا يلا يا بنات يلا. ها يا ماما ها. البنت هذه أنا ما أعرف إيش أسوي لها يا ناس، ما أعرف إيش أسوي لها. ها مشدات ما أبغى. يلا تعالوا. الله هذا مرة حلو، أحب الملابس اللي زي كذا. يلا روحي اجلسي، أشوفك أنا من بعيد. روحي عند السيسة اجلسي. يلا بسرعة اجري اجري، روحي بسرعة. شوفوا المحل هذا مبدئيا مرة حلو، هذا عجبني مرة مرة حلو. خلينا نشوف. أنا عرفتكم يا جماعة الخير. ما أدري كم الأسعار. هذا 90 ريال. 90، 90. 90 ريال. هنا يا بنات البلايز على 3 ريال، تخيلوا. هاخد غيارات لبنتي. نشوف لقيت شي حلو ناخذ لها. هذه حلوة، هذه حلوة. ما في شيء. كنت باخذ لفيحاء كم بلوزة كده لو في هذا، بس ما في شيء حلو. ها شوفوا الفنايل كلها زي الفنايل. يلا يعني بسم الله. بسم الله. ما حبيت. في محل اسمه البيت الباريسي للمفروشات، ان شاء الله الاقي لي لحاف، لاني من اول قاعدة الفلف ما لقيت شيء عجبني. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. بسم الله. ابغى لحاف سادة، نفر ونص. وين؟ شوفوا عندهم لحافات حلوة والله. في اشكال حلوة. على كم هذا الطقم؟ هذا العرض عليه 99. سعره الاول 129، هذا لون. ما في ارخص من كده؟ ماشي. هذا لون، هذا لون، هذا لون، ثلاث الوان. لا لا، ماني ماخذة ب 99 ريال. في الوان حلوة، شايفين؟ اللون هذا حلو. انا ابغى بيج سادة. 99 الاقل شيء عندهم، عليه عرض يقول. فين البنات؟ شوفوا يا بنات، هنا العلب حق الهدايا. احترت ايش اشيل، هل اخذ هذه اعبي فيها هدايا، فيها اربع حبات مرة قليل، واحترت في هذا، بس احس هذا حلو صح؟ هذا جديد، هذا السنة دي. ايوه هذا صح؟ ايوه، شالوها كلها. شكلي حاخذ هذا لاني كنت محتارة فيه، وهذا خلاص يعني من زمان، خلاص ابتديهم من الناس تحضر. بس والله خلاص رسيت على هذا يا بنات، احسه حلو. ماني عارفة بعدين كيف اركبه. اشوف. هذا بسيط بسيط، موجود يركب الصغار. حط ايدك، حط لك. خلاص اخذت هذه يا بنات حق الصرافة، بعدين نشوف ايش نحط فيها. خلاص مو مشكلة، بس اديني الكيس كده خلاص، ما لقيت كيس. شوفوا يا بنات الشوزات مرة طلعت حلوة وخفيفة في اللبس، مرة حلوة والله. 35 صح؟ 30. كم؟ 30. ب30 ريال، مرة حلوة يا بنات والله، أنصحكم روحوا المحل هذا. شوفوا هذه الجزمة الثانية، هذه هي الجزمة الثانية. مرة جزمهم صراحة تفوز صراحة.